يدخل جوجل ويشوف. مش نقرا لكم تو. الفصول المتعلقة بعقود الزواج وترسيمها في القانون عدد 3 لسنة 1957 المؤرخ في أول أوت 1957 والمتعلق بتنظيم الحالة المدنية 1 أوت 1957. مش باش نقرا الفصول الكل خاطر برشا، باش نقرا المهم في الأهم. الفصل 32: ينص عقد الزواج على 1 أسماء ولقب وحرفة وسن وتاريخ ومكان الولادة وموطن ومحل الإقامة وجنسية الزوجين. 2 أسماء ولقب وحرفة وموطن وجنسية الوالدين. 3، ولهذا حبيت نعمل عليه الفيديو، تصريح الشاهدين بكون كل واحد من الزوجين في حل من الروابط الزوجية، في حل من الروابط الزوجية، يعني المرأة ما يلزمش تكون هي متزوجة والراجل ما يلزموش يكون متزوج. 3، plutôt 4، أسماء ولقب الزوج السابق لكل من الزوجين مع تاريخ الوفاة أو الطلاق الذي نشأ عنه انفصام عقدة الزواج. يعني لازمها إذا باش تكتب صداق ما لازمهاش تكون متزوجة، وإذا مطلقة وإلا أرملة لازم تثبت ذلك، أو زاد يكون بالنسبة للرجل نفس الشيء. باهي، لهنا باش نمشي للفصل.